Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. À l'occasion du مولد النبوي الشريف جيتكم ب une nouvelle recette نتاع الطمينة بالفرينة، يديروها بزاف في مغنية وفي الغرب الجزائري en général. و la liste des ingrédients بالعربية et en français هي مكتوبة في la barre d'infos. Alors باش نديرو هاد الطمينه تاع الفرينة نسحقو 250 غرام نتاع الفرينة، 200 غرام نتاع الجنجلان محمص ومطحون، و200 غرام نتاع الكاوكاو محمص ومطحون. تقدروا ديروا كاع المكسرات اللي حبيتوهم. هنا عندي 120 غرام نتاع السكر glacé و250 مليلتر نتاع الزيت، والدراجي ولا المكسرات. هنا عندي اللوز باش نزوق الطاقنته تاعي، وتسحقوا معلقه كبيرة تاع القرفه. Tout d'abord pour commencer la recette غادي تحمصوا هذاك الجلجلان والكاوكاو وتطحنوه، vous le mixez. ومن بعد جيبوا une marmite، شعلوا النار، ديروها على نار هادية، وديروا هذاك الزيت تاعكم. الزيت خاصة يحمى لكم غاية، ومن بعد كي يحمى غاية كبوا فوقه هذيك الفرينة، وغير تكبوا الفرينة قعدوا غير تخلطوا ب une cuillère en bois، ما تحبسوش من التخلاط parce que sinon تلصق لكم الفرينة في le fond نتاع la marmite وتنحرق. Donc قعدوا غير تخلطوا لمدة 10 دقائق، ça prend un peu de temps حتى تشوفوا هذاك le mélange ولا لكم marron، la couleur marron، ça veut dire الفرينة تاعكم طابت لكم غاية. هاد الطاقنته يديروها تاني في تلمسان بزاف، طمينه تاع تلمسان. ودروك كي تحمصوا هذاك le mélange لمدة 10 دقائق toujours على نار هادية sur feu doux، زيدوا le sucre glace. Le sucre glace غادي il accélère هذيك la coloration نتاع la farine. Donc زيدوه في الوسط وقعدوا تخلطوا لمدة 5 دقائق. نعاود نفكركم ما تحبسوش من التخلاط، قعدوا غير تخلطوا ب la cuillère en bois بمغرفه تاع حطب، c'est plus pratique. انا c'est la première fois اللي je teste هاد الطمينه نتاع الفرينة، mais franchement انا je préfère الطمينه تاع السميد الرقيق. نخلي لكم رابط الفوق راني déjà دايرتها لكم، mais كل واحد وال goût تاعه، كل واحد وشا يبغي. Donc après ما le mélange ولا لي marron كيما راكم تشوفوا، قلعته من النار وزدت هذاك الجنجلان المطحون والكاوكاو المطحون والقرفه، وقعدوا تخلطوا دروك بعيد على النار ماشي فوق النار. خلطوا كاع هاد le mélange غاية، il faut bien mélanger le tout حتى تشوفوا هذاك le mélange bien il se détache، كلي يلصق مع بعضه. ها voilà le résultat راكم تشوفوا فيه، c'est plus clair en image. ومن بعد ما خلطوها غاية غادي تخلوها في هذيك la marmite، تسقموها وتغطوها بال film alimentaire وتخلوها تريح ليلة كاملة باش هذاك الزيت يطلع فوق الطمينه وتقلقوه. قلقوه هكا ب une cuillère à soupe. Le lendemain matin غادي تلقوه كاع فوق الطمينه هذيك، قلقوه بمعلقه كاع هذاك le gras اللي من الفوق le surplus. ايا ومن بعد حطوا الطمينه تاعكم في الطبسي. ودروك نفوتوا l'étape de décoration. انا j'ai décoré في les coins بالجنجلان، درت autour كاع بالجنجلان محمص ولا ابيض كيما بغيتو، وفي الوسط زوقته بال les amandes باللوز، درت هكا genre على شكل ورده في الوسط، ودرت au milieu حبات تاع اللوز. زوقوا كيما بغيتو، franchement كل وحده دير la décoration اللي بغاتها هي. تنجمو تاني ديروا دراجي تزوقوا بيهم، c'est comme vous voulez. Et voilà رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette، وإلا سيتوها ولا تعرفوها déjà et vous l'avez déjà testée قولوا لي تحت في les commentaires. و j'aimerais bien savoir الا تبغوا هاد الطاقنته بالفرينه ولا الطاقنته تاع السميد رقيق ولا السميد moyen. نخلي لكم الرابط الفوق راني déjà دايرتها لكم sur ma chaîne. ما تنساوش تخلوا لي un petit like، de partager la recette، d'activer la petite cloche و abonnez-vous الا مازال ما اشتركتوش في القناة. روحوا تابعوني sur mes réseaux sociaux انستغرام، فيسبوك وتيك توك. Je suis plus active على الانستغرام. تهلاو في رواحكم، صحة مولودكم، ونتلاقاو dans une autre recette.